السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة انتم جميع الاهل والاحبه. رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نهار جديد وفيديو جديد، مرحبا بكم في قناتي، قناة ام اياد جزائرية في مصر. شوفوا نهار اليوم هاد الدار فحفحتها نقيتها، كانوا ولادي عاد راقدين ومفرشه في الارض زوج تاع الطابيات، راكو عارفين زعما برد الحال وكاع الحال راه بارد زعما، بصح ماشي كيما عندكم في الجزائر. شوفي هنايا اميره اللي كنتي تقولي لي وريني راه كاين عند في البيرو زعما تاع اياد. هذه هي اختي، هذا هو ما كان، ماني خازنه عليك والو، ماني خازنه عليكم والو. هاد القرعة خدمتها انا قدام ما يزيد انس، ديرتها بالملح و les couleurs، يعني اللي يكون عندك تاع المكياج تاع زعفران، فهمتي؟ درتها في شحال من عام وقاعدة، فهمتيني؟ كان ال vide كاتلني من جيت من الجزائر، فكنت ندير اشغال يدوية بزاف، كنت نشري ونصنع. ودرك صاي راهم لاهيني ولادي على صوالح بزاف. المهم شوفوا كنت مشغله قران، انا حليتها الطاقة وكاع ومسحت ونقيت وكل شيء، ومن بعد بلعتها خاطرش الغبرة بزاف وكل شيء. انا كنت نوريكم الصاله، كنت باغي ناسبيريها هنايا. هذا هو مساكين هذا القفص نتاعهم راه غيدير هكا ينقلب، باغي نبدلوه. شوفوا chambre تي كنت منقيتها، يعني ماسحه الغبرة منقيه كل شيء. chambre ولادي هنا كان الضوء طافي، كنت تشوفوا الضوء راه طافي، ما قديت ندير والو يعني. ما شغلت لا machine à laver لا والو. هنايا معروفين في مصر يعني الحمد لله، دوك ماهمش يقطعوه لنا كيما كانوا. كي ناضوا ولادي حطيت لهم هذا الطابله قهوة، كانوا عاد راقدين. من فرشت وخملت والله لقيت راحتي كي يكونوا راقدين نخدم صوالحي à l'aise صراحة. هنايا كنت نصور واحتاج الضوء، قلت لكم والله لا وجهكم مش خير عندكم، وليت قلت لكم باش نوريكم يعني. اللي مازال ما اشتركتش تشترك فضلا وليس امرا، وتفعل الجرس باش يوصلكم اي جديد، وما تنسوناش ال j'aime وتعليق سكر حلو كيما نتوما. سامحوني ان راني نتاخر على الفيديوهات، لا غالب ظروف، انا منى عيني يعني نحط يوميا، فهمتوني؟ شوفوا كي يقطع الضوء كاع البريزات نقلعهم، كاع les prises نقلعهم. كنت تشوفوا هذه البريزه تاع الفريجيدير قلعتها، تاع الويفي قلعتها، تاع التلفزيون تاني. كي يجي الضوء منشي تمتم نروح نردهم. كانت هنيا جارتي قرقبت عليا قالت لي خاطش الباب عندنا اوتوماتيك، فهمتوا؟ بالضوء. كنت خارجه في بالي تجيب ولدها، خطرتها الاولى تقرقب عليا. دايرين باللي المفتاح عندي، يعني كي يقطع الضوء عندنا المفتاح باش نحلوا الباب. قلت لها لا، كانوا دايرين باش يخلوه عندي، mais انا كنت في الجزائر يعني ما تمتم. كي جا الضوء عيط لابو اياد قال لي لا ما مدوهلاش. المهم جيت نوريكم هنايا الكوشة ربتها، راني درتها فوق الثلاجة. هي خفيفة تماما، خفيفة ريشه هذيك الكوشة، من داك ما رانيش نستعملها، وراه في بالي ندير واحد التغييرات شوية في المطبخ. فدعوتكم معنا ان شاء الله ندير تغييرات هذه ونشاركها معكم. شوفوا هنايا عنده انس كل يوم اثنين عنده les cours تاع l'anglais، فنروح نوصله. خطراتش اشراق نديها معايا، خطراتش ما نديهاش صراحة، وهي ماذا بيها مسكينه تخرج تغير جو يعني، فهمتوا؟ فهنا وصلته ووليت رحت شريت صوالح كانوا خاصيني في الدار، البطاطا والفلفله. دوك تشوفوا غادي نشارك معاكم غدانا نهار اليوم ما ترادوش. المهم جيت نوريكم هذه قبل، كانت حشانه الليلة السابقة. درت هنايا الجزر اللي هو زروديه، ربيته وتشوفوا، ودرت شوية زيت، كنت ما قاداش يعني، غير صليت الحشا وقلت ندير لهم حاجة خفيفة. شندير درت الزروديه دبلتها مليح، ودرت معاها زوج بصوص تاع الثوم، ملح وفلفل، ودرت هذا البيض. جات واحد الريحة واحد البنه والله العظيم، غير جربوها وردوا لي الخبر. اياد من كثرة اللي عجباته قال لي يا ماما ديريها لنا كل يوم وعلميها لي باش نقعد نديرها وحدي. فجربوها كما قلت لكم وردوا لي الخبر. هنايا غير بالزروديه تجي بنينه. كاين اللي زعما كي شغل نقولوا شكشوكه البيض، كاين اللي يدير فيها الفلفله، كاين الطوماطيس وهذا. انا اليوم قلت نديرها لولادي غير بالزروديه، كوا عارفين الباز الزروديه كي تكون طايبه في كاش حاجة ولا مرقه ولا ما ياكلوهاش، فهمتوا؟ يفرزوها هكا من الحاجة يوخروها وما ياكلوهاش. mais كي درتها لهم مع البعض مع البيض كلاوها صراحة. هذا هو. راكو عارفين البيض صحي وزروديه تاني. المهم نعاود نرحب بالمشتركات الجدد عندي ونقول لكم راكم منوريني، وشكرا على دعمكم وعلى حبكم وعلى تعليقاتكم الحلوة السكر كيما نتوما. هنايا درت لها الجبنة الموزاريلا من الفوق، زادتها بنه صراحة. فشهيتكم في الجنة، جربوها وردوا لي الخبر. ها هذاك العيش المصري، العيش المصري ما رانيش نجيب تاع، كاين اللي يقولوا لها تاع الردة، تعرفي يترك لي الدنيا. مانيش نجيبه كاع، نجيب العيش السوداني ولا العيش المصري السياحي، هذاك يسموه العيش السياحي. هذا هو. قلت لكم الخبز الاخر يترك لي الدنيا. شوفوا هنايا كان هذا عندي، هذا الدجاج عندي في الثلاجة، جبدته وجدت صوالحي كاع باش نشارككم هذا غدانا اللي درته. المهم قطعت البصله والطوماطيسه، البصله والبطاطا والفلفله وطحنت هاد الطوماطيس، خاطر راه عندي طوماطيس حب فطحنتها، ودرت معاها التوابل هادو. ما عنديش jambon، jambon يزيده بنه ولا بلاش، ابو اياد ما يبغيش. وكي يكون عندي انا كي نشري، كي نخرج نشريه نديره، نبغيه في الاكل صراحة. هو يقول لك غير صحي، بصح احنا عندنا كله ممنوع مرغوب، الله المستعان. فشوفوا هنايا جيت درت في هذه الصينية، درت ستفت هاد الفلفله والبطاطا والبصله، ودرت هاد الدجاج، ودوك نعاود نولي ندير عليهم هذاك الطوماطيس اللي طحنتها. كنت طحنتها وصفيتها البنات، انا ما بغيتش نخلي فيها زريعه، ودرت فيها داك التوابل بدون ما ننسوا الملح، وخلطتهم مليح هنا. وغادي نكب هذا الخليط كاع على هاد السنيوه، وندخلها البنات للثلاجه. ما عنديش papier aluminium، فقلت ندير عليها العفسة اللي المشتركات القدم اللي معايا يعرفوا هاد العفسة. ندير الطاجين البنات، الطاجين نحطه فوق هاد السنيوه ثقيلة وترد عليها كي شغل يعرق وكاع، وتجي واحد البنه روعه. هذه هي من ما يكونش عندك papier aluminium. شوفوا البنات، انس من كثرة اللي عجبه كلا وقال لي ماما ديري لنا، عاودي ديري لنا. انا مضاني ندير الحساب تاع 4 بيضات، كنت درت غير 2 بيضات، عاودت وليت درت لهم نهار الزاوج. كي حطيتكم الفيديو نهار تاني يوم على طول درتها لهم. شوفوا ها هي الصينية بعد ما خرجتها من الكوشة. شاهدكم في الجنة ونعيمها، وربي يدومها علينا وعليكم نعمه ويحفظها من الزوال. وبغيت نشكر أميرة، ربي يحفظك، ربي يحفظك على دعمك. وإيمان، إيمان أختي ربي يشفيك ويعافيك، ونطلب لك ربي يطرح لك يعني راحة البال يا ربي، ويتمم حملك على خير إن شاء الله. شوفوا هذا الشيء شراه جبه لي أبو إياد، أنا كمل لي تاع الجزائر صراحة. فكانت صديقة ليا هنايا من المغرب، سعيدة، راهي معانا في القناة. كانت قالت لي أنا نقية، وأنا صراحة ما نقيهش غير نشله كي نبغي نطيب وصاي. شوفوا شا لقيت فيه، والله لا انخلعت، لا تاي ما يجيش بنين. شوفوا شا لقيت فيه، والكركدي وسنة مكية والعيدان بزاف، والله نقيت غير شوية. وقلت من بعد كي يكون هنايا كنت باغي نطيب اتاي، على بها نقيت غير شوية، وقلت من بعد نجمع نفرغ له وقتي كي نقولوا باش نقية براحتي، راكو فاهمين. خاطش هنا كنت واقفة غير على البوطاجي، ومن بعد قلت حتى نجمع، فهمتوا؟ ها شوفوا والله لا خلعت كي لقيت داك المسمار، ما نعرف والله ما عرفتش كيفاه المسمار شا جابه تما. المهم نقيت غير شوية قلت لكم، ومن بعد قلت نعاود نزيد نقي نقية. وراني داسه جاب لي زوج تاع الساشيات، دسيت وحده رمضان وواحدة جبدتها، هذا ينباع بالميزان. وجيت نشارككم الوصفة السحريه اللي نقولها انا، الوصفة السحريه. شوفوا هنايا الكمون حب، واليانسون اللي هو حبه حلاوة حب، والكرويه والحلبه والنعناع. البنات شوفوا، تقدي ديري النعناع في التالي كيما تقدي ديريه في الاول عادي. يعني انا هادو شللتهم خاطر عارفين شريتهم بالميزان، وتاع الميزان حاجة يليق لك، قلت لك يليق لك تشلي الحاجة باش تاكلي ولا تشربي حاجة على النقا. المهم شللتهم هنايا. هاد الوصفة لاش تليق؟ للوجع كي نقولوا، surtout الاطفال، يعني les bébés صغيرين اللي عندهم les gaz. انا هاد الوصفة وريتها لي جارتي ملي كنت نسكن في اسيوط. ايات كان مريض بزاف وغي على زقوه واحدة، كي درتها له ضربه واحدة. اللي عندها العسل دير العسل، اللي ما عندهاش العسل دير غير السكر وما تكتريش السكر وشربي وعلى ضمانتي. وصفه سحريه للوجع، للدورة الشهرية، للغازات، لاي حاجة الوجع في الكرش، فهمتوني؟ نتمنى يا ربي تفيدكم هذه الوصفة وجربوها. كما قلت لكم surtout اللي عندهم les bébés صغيرين ويكونوا عادة كي يدخلوا لهم الاكل، ف surtout الكابويه. انني عاقلة، ولدي كان صغير وكلته الكابويه والبطاطا، فهذاك هو اللي داروا له les gaz. وهنا ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وسلام في فيديو جديد على قناتي وقناتكم، قناة ام اياد جزائرية في مصر.